الكريم يلتفت، هذه المستدرك على الصحيحين في الحديث، المستدرك على الصحيحين في الحديث للحاكم النيسابوري وفي ذيله. أنا يقين عندي الآن بعض الجالسين يقولون المستدرك لا يعتمد على رواياته، سيتضح لكم أن هذه الرواية يعتمد عليها أو لا يعتمد، لا تستعجلوا قليلا. المستدرك على الصحيحين في الحديث للحاكم النيسابوري وفي ذيله تلخيص المستدرك لمن؟ للذهبي، للإمام الذهبي، للحافظ الذهبي الذي هو من الأعلام في هذا المجال. المطبوع الجزء الأول في دار الفكر. في الجزء الأول تحت عنوان كتاب الجنائز، في أي صفحة سمع؟ صفحة 384 و 385. هناك يقول: حدثنا أبو بكر محمد بن داود بن سليمان، حدثنا فلان عبد الله بن محمد بن ناجية، حدثنا رجاء بن محمد، حدثنا عمرو بن محمد بن أبي رزين، حدثنا شعبة عن مسعر عن زياد بن علاقة عن عمه أن المغيرة بن شعبة سب علي بن أبي طالب، باعتبار أنه 7 سنوات وفي كل جمعة ماذا؟ كان يسب عليا كما يقول في تاريخ الطبري. ويظهر بعض المجالس مرة كان حجر موجود، ومرة ماذا؟ ومرة موجود زيد بن أرقم اللي هم هؤلاء من أصحاب رسول الله. يقول أن المغيرة بن شعبة سب علي بن أبي طالب، فقام إليه زيد بن أرقم فقال: يا مغيرة. التفتوا بودي أنه يقف المشاهد الكريم على ظلامة علي وأهل بيته. شوفوا ماذا يقول زيد بن أرقم. لا يجرؤ أن يقول له: لماذا تسب واحد من 10 المبشرة بالجنة؟ لماذا تسب من هو ماذا؟ من هو أحد المهديين أو الخلفاء من هو نفس الأربعة؟ رسول الله؟ من هو؟ لماذا تسب من يحب الله ويحبه؟ لماذا تسب من الإيمان به حبه إيمان وبغضه ماذا؟ كفر ونفاق. انظروا ماذا يستطيع أن يتكلم، انظروا ذلك الإرهاب الفكري والتربية العقدية والثقافية التي كانت في زمن الحكم الأموي. فقال: يا مغيرة، ألم تعلم أن رسول الله نهى عن سب الأموات؟ يعني هذا ما يستطيع قوله، فقط لا يستطيع أكثر من ذلك. لا يستطيع أن يذكر فضيلة ومنقبة للإمام علي، لا أقل الخليفة الرابع من خلفاء المسلمين المهديين، الإمام العادل، صهر من؟ رسول الله، صهر رسول على أي الأحوال. ألم تعلم أن رسول الله نهى عن سب الأموات، فلم تسب عليا وقد مات؟ التفتوا جيدا، ماذا يقول الحاكم في المستدرك؟ يقول: هذا حديث صحيح على شرط مسلم. هسه هناك بحث في أن كل تصحيحات العلامة النيسابوري في المستدرك صحيحة أو غير صحيحة. الآن أنا لا أريد أن أدخل، إذا صار وقت أدخل في بحث مفصل في هذه القضية، وأنه لماذا بدأوا يشككون في الحاكم النيسابوري صاحب المستدرك على هذا وأمثاله. نعم. لماذا يشككون؟ لا أريد أدخل، ولكن هذا الحديث بالخصوص انظروا، بعد لا تشككون فيه، ولا يستطيع أحد أن يشكك في تقييم الإمام ماذا؟ والحافظ الذهبي. في ذيله يقول: فقام إليه زيد بن أرقم فقال: يا مغيرة، ألم تعلم أن رسول الله فلم تسب عليا؟ قال: على شرط ميم، بودي أنه في يخرج يعني على شرط ميم، يعني على شرط ماذا؟ مسلم. على شرط مسلم، يعني هذا الحديث صحيح على شرط ماذا؟ يعني الحافظ الذهبي أيضا ماذا؟ وهو متعنت، لا يقبل أي حديث. لا، هو يدافع عن بني أمية دفاع المستميت، عن معاوية وأمثال معاوية دفاع المستميت. أصلا يشكك في مضمون ماذا؟ التفتوا جيدا، يشكك في مضمون حديث حبه إيمان وبغضه. الآن أقرأه للمشاهد دفاعا عن معاوية، حتى أنه لأنه يعرف بأنه إذا قبل أن بغضه نفاق وسبه يعني نفاق، إذا منافق يكون. ولذا هو يحاول ماذا؟ أن يدفع هذا النص، يقول مع أنها أصحها ولكن أشدها حيرة، وقعا يحتار في هذا النص. التفتوا، هسه قد يأتي شخص ويقول: نحن لا نقبل حتى الحافظ الإمام الذهبي والحافظ والعلامة الذهبي. جيد جدا، لا تقبلون ذلك.
هذه سلسلة الأحاديث الصحيحة وشيء من فقهها وفوائدها، تأليف إمام المحدثين المعاصرين، إمام الحديث بتعبير أعلام هذه المدرسة اللي تسمي نفسها المدرسة السلفية. وإن كنت أنا لا أوافق على هذا الاصطلاح، هؤلاء هم الاتجاه الأموي وليس الاتجاه ماذا؟ السلفي. السلف يعني الصحابة، وهؤلاء ليسوا يمثلون السلف من الصحابة، وإنما يمثلون ماذا؟ السلف من البيت الأموي. على أي الأحوال، سلسلة الأحاديث الصحيحة وشيء من فقهها وفوائدها، تأليف محمد ناصر الدين الألباني، المجلد الخامس، من الحديث 2001 إلى الحديث 2500، في ذيل المجلد في صفحة 520 من المجلد الخامس. بودي أن المشاهد يلتفت، في ذيل الحديث 2397 2397 تحت عنوان نهي عن سب الأموات. يقول أخرجه الحاكم، الجزء الأول صفحة 385 كما قرأنا، عن شعبة إلى أن يقول إن المغيرة قال فلم تسب عليا وقد مات، وقال صحيح على شرط مسلم، ووافقه من؟ الذهبي. بعد قلت وهو كما قال. أحسن، حديث صحيح على شرط مسلم. قلت، من يقول؟ العلامة الألباني. إذن الآن ثلاثة من أعلام المسلمين، وإن كانوا يختلفون في المنهج كما سيتبين، لأنه أنا أعتقد أنه الحاكم النيسابوري هو من أعلام مدرسة الصحابة. أما بخلاف الألباني والذهبي فإنه يمثل الاتجاه الآخر، ليسوا من مدرسة الصحابة. يقول، أقرأ العبارة، قلت وهو كما قال. إذن الذهبي مهم عندي، والعلامة ماذا؟ الألباني صحح هذا الحديث، وهو أن المغيرة بن شعبة كان يسب عليا، وقد اتضح من تاريخ الطبري أنه كانت بوصية من؟ بأمر ووصية من معاوية رأس البيت الأموي والاتجاه الأموي. أما